ألم نشرح لك صدرك بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل على سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أليس الله بكاف عبده أليس الله بكاف عبده